السلام عليكم. سلام. صحة سحورك خويا. فات السحور. صح، صحة رمضانك. يسلمك. ماشي بتهضر لنا على الشيخ ماميدو. ودي خلينا مرة بشيخ ماميدو مع الشيخ تهضر اللي عاجبك. او ماشي قبيلة الناس سمعتك تسمع في غنيتها. انا نسمع ماميدو انا. واحد الغنية هذيك. ودي انا صغير ما ماشي يا خويا، صغير ما ماشي، انا ما صغير ماميدو، ماميدو صغير انت. هاو انت قبيلة الناس عجبتك هذيك الغنية تاع ماميدو عجبت بنادم، قال لك من توحش عرسها توحشتها هرب، كي قال لها عاودها. من عرسها قربت توحشتها هرب. شرب باغي عندها هذا. ما فيش عارف. شرب باغي عندها هذا من توحشتها، هو صح هو قرب عرسها تزوج، احنا ما تزوجناش، هرب عنا. شرب باغي عندها مرا يقول توحشتها هرب، هذا راجل هذا بهذل معسكر الله يجيب ما يبهدله. صعود تليفونها انا تعجبني الاغنية تاع تليفونها مغلقة. بدير كيف هي؟ ويعجبني انا. يعجبك هي؟ أوه. يا ولي اختك ماميدو، ماميدو ماشي راجل. شا تقول له، شا تقول له؟ ماميدو كون جا راجل ربي عطاه إرادة يحشم بها، وربي خلقه راجل وراد روحه امرأة، النهار هو الغراين يركبوا ذا ينزل ذا يركب بهذل معسكر الله يجيب ما بهذل هنا عند تيمبو. وين اغنية اللي تعجبك؟ ما يعجب، ما تعجبنيش كاع، هو غنى كاع اصلا ما يعجبنيش، هو بصراحة ما يعجبنيش. في الشبوب صح يعجبك؟ يا؟ في الشبوب شباب شباب. ما نستحقاه، نستحقاه في الشبوب تاعه، بصح هو غناه ما يعجبنيش. ما تقول له والو، خاطر راه يشوف فيك دروك، ما تقول له والو. انا لو كان بالك يغوي الشيطان ويجي جهتي ولا حاجة. ما كان والو. نلقى به الكبيه يحفروا الارض. لوطو ما تباكيني كيما هكاك، نجيب جيب لي الكبيه يحفروا الارض. وذا الحرام. بهذا المعسكر. معسكر جابت الامير بلومي وجاب لنا، جابت لنا واحد. عطاي.